ولا عليه خطي علينا اكسيون. اجي نصوب انا وياك هاد الرويد هادي ديال الوليد، بغا يدير البيكالا ولكن ما عرفت فيها شي مسمار ولا شي لعيبه. نصوبوها ان شاء الله بهاد ال kit هذا اللي داير في اكسيون، واقيلا مدير 2 اورو ولا 4 اورو ما عرفت. انا نخلي لك الثمن ان شاء الله الا بقيت عاقل. ال kit هو هذا صحيبي، شوف فيه هذا ال colle silicone في هاد اللعيبات هادو باش كتحيد هذاك ال chambre à air باش تقلو، وفيه البياسات هذا. على بركة الله الا بقينا عاقلين. هاك وحده هنا، صافي نعم. بغيتي تضحك شوية، ال chambre à air اللي كاين هنايا ماشي ديال هذا، هذا كبير كان متني لداخل ولا ما عرفتش دايرين ليه. واعر هذا اللي صوبو، ما عنديش دابا كيدير ليه. غادي نحاول الا كان متقوبه نصوبو وغادي نرجعو بالطريقة بحال هكا. والله حتى واعر هذا اللي دار بالله. ها هي ملي درت الصابون الشا بانت العفريته صغيرة حصلت. نديرو الخدمة ديال المعلميه القدام، نحكو باللامه. هيت السيليسيون شحال خرج على من واحد. الله يحفظنا ويحفظ وليداتكم، قولوا امين. ايه منهم صحابي مساكن ذكرناهم بالخير والله العظيم. لا اله الا محمد رسول الله. الله يحفظنا ويحفظ وليداتكم من البلية قسما بالله. دابا هاد البيكالا هادي كنت شريتها قديمة اشي عام دابا، وما كان فيها حتى مشكل ما والو. انا ما عمري عرفت راه ال chambre à air هذا اللي لداخل كبير على اللي خاصو يكون. خاصني نشوف قدامي الا ما تصاوبش لي هذا صافي خاصني نمشي نشري واحد فيه نفس العبار، وراه موجودين راه ب 3 اورو 2 اورو. قلت انا في الاول غنصاوبو الساعة ملي حليتو كون كان عندي ال change كون بدلتو، لكن معليش دابا غادي نفخو ونشوفوا القضية واش مزيانه ولا لا. انا رجعتو بعدا، رجع يا سلام. راه وليدي درمار زيد. ايه كنبغيو نطلعو كواريه، كنا نبغيو نمشيو عند نفخو كره، كنمشيو عند ال cyclistes هذوك القدام. دابا والله الا ولا كيقول لك 4 ريال ولا 10 ريال، والله ما يعطيك تنفخ كره بالبومبا ياك على البرد ويبيعوا لك. ولكن تا هو كان يترزق الله. والله الا الوقت كانت زوينة بالله. الله دابا راه تنفخت، ولكن نشوف واش تبقى مزيانه ولا خاصها الوقت. المهم حنا وزهرنا. تكنيك واعر هادي، ال chambre à air كبير كتني على جوج وديرو والله الا خدامه ناضيه ناضي داكشي. المهم اللي بغى هاد ال kit الخوت راه يقدر ينفعو يخليه عندو اكسيون. اتهلا.